السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ليطاب الثانية اللي هي لا فيريفيكاسيون. دابا غنشوفوا لي فيريفيكاسيون باش نشرح لكم كيفاش كيدوز. غادي نديروا هاد البريزونطاسيون في الاول. غادي نشوفوا كنا ديجا درنا دي فيديو كيفاش كنحسبوا دونك هنا غنشوفوا لي ديتاي كيفاش كيفاش حسبنا لي سوليسيتاسيون، الميثود غيوماسوني، فوالا المومون دينيرسي بور هادشي كامل بور ميكس ملتي بوتر، et هادشي كامل افيك دي زوروكود. Ok, on commence. Donc, on passe maintenant au dimensionnement des variantes potentielles liées au tablier mixte. Les deux variantes légales 2HOB 1000 et DHOB 1000. Donc, أول حاجة les normes les règlements اللي خدمنا به هو الريغلومون ديال لي زوروكود. خدمنا بأوروكود 1 2 3 4. بالنسبة 1 هو ديال لي شارج، بالنسبة ل 2 هو ديال البيتون ارمي، 3 ديال ميتاليك، بالنسبة 4 هو ميكست. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لي ماتيريو ديال البروجي ديالنا، خدمنا بواحد البيطون ديال سي 30 ريزيستونس على كومبرسيون 30 ميجا باسكال. بالنسبه للاسي لي زاسي ملي كندوي على لاسي لي زارماتور باسيف هما اللي غادي يكونوا في لادال، حيت لادال سوبيريور ديال ميكس راه كتكون اون دال ارمي. دونك هاد لادال ارمي ديال يعني افيك يعني بيسور ديال 20 سنتيمتر راه غادي يكونوا فيه دي زارماتور بطبيعه الحال. دونك اون شوازي ليميت ديلاستيسيتي دو 500 de 500 mégapascal. Et pour la charpente métallique, on a le S avec limite d'élasticité de 355. Donc, les caractéristiques, c'est pas grand-chose. Le poids volumique, etc., etc. Donc, pour évaluation de charge, ce qu'on fait, c'est les charges permanentes, les charges climatiques, pardon, les charges d'exploitation, et vous savez, la combinaison de charges. Donc, pour les charges, on a dalle de compression ou bien dalle de couverture اللي هي dalle en béton armé. كنحسبوا البوا ديالها لقينا 5 طن بار متر. ساهل البوا ديالها عندنا 2.5 طن بار متر كاري هو البوا فيلميك ديال البيتون ارمي. عندنا ليبيسور، عندنا لا لارجور. دونك فوالا راه غادي نلقاو ليبيسور البوا لينيير، راه سي با غون شوز. دونك ابري بالنسبة للغوفيتمون ليتونشيتي التروطوار جمعناهم كاملين عطاونا واحد 5.5 طن بار متر. دونك ابري زدنا البوا بروبر ديال لي شاربونت ميتاليك. ابري في التوتال لقينا هاد لي فالور بوغ شاك فاريونت. بوغ مثلا واحد البوتر ديال بالنسبة لا فاريونت ديال 12 او بي 1000 لقينا ان كل بوتر كتهز واحد البوا ديال 1.1,3 طن بار متر. بوغ لوتر بوغ بطبيعة الحال غادي تكبر حيت كيكبر ليسباسمون بين لي بوتر، كيكبر لا شارج. دونك لقينا 1.5. بالنسبه للكليماتيك لي شارج كليماتيك اللي خصكم ما تنساوهمش سورتو بور ديمونسيوني بور فيريفي لي زاباري دابوي، راه اون دو تونير كونت الغوتري تيرميك اندوجين ديسيكاسيون. ملي كنهضروا على لي غوتري باش نهضر لكم شويه على لي غوتري تفهموهم. لي غوتري مثلا دو تيرميك هو الغوتري اللي كيتسبب بواحد الفارياسيون ديال لا تمبيراتور اونتر لاسي اي لو بيتون، اللي هو واحد يمكن نقولوا واحد ليطا بارتيكولي بور لي بون ميكست. دونك اندوجين ديسيكاسيون كنقولوا هو ديال ليفابوراسيون، فوالا ديال ليفابوراسيون ديال لو. اندوجين جو بونس سي لو روتري شيميك لي بار فوالا لي رياكسيون شيميك في البيتون. ابخي راه حسبنا لا تمبيراتور، شوازينا نحسبو غير لا تمبيراتور يونيفورم الوغ كو لوروكود كيقول لك حسب لا تمبيراتور يونيفورم مي اوسي لا غراديان تيرميك لوروكود كيقول لك يمكن تخدم بواحد لا فالور ديال 15 دوغري. دونك حنا اش درنا حسبنا لا تمبيراتور يونيفورم ونا ماجوري، حيت كيقول لك ملي ما كتعرفش النهار بالضبط ولا لا تمبيراتور ديال النهار بالضبط فاش غدير البون ديالك اون ماجور اون دوا ماجوري فوالا اون دوا ماجوري هاد لا تمبيراتور يونيفورم افيك اون فالور دو دي. حنا اعتبرنا ان ما كنعرفوش، دونك اون ديجا ماجوري اي ديجا لي كومبينيزون كو لوروكود بروبوز راه bien la combinaison qui donne l'effet le plus défavorable, il y a la température uniforme plus 0,35 fois la température ou bien le gradient thermique. Donc, غادي يعطينا واحد la valeur اللي هي négligeable, même la température uniforme qu'on a déjà majorée. Donc, c'est pas la peine de prendre celles du gradient thermique. Pour l'action de vent, حسبنا la force de vent appliquée sur le tablier. Donc, pour les charges d'exploitation, on a
مشينا لي موديل تشارج ديال لوروكود. الموديل ان كيتكون من ان طونديم اي اون شارج ريبارتي او دي ال ان طونديم تي اس. لي فالور ديال لي تي اس و دي ال كيتفرقوا على حساب لي فوا. هنا كيختلف لوروكود مع الفاسيكول، حيت هنا كنهضروا على الفوا ان ماشي بحال الفوا دو. كل واحد بلا شارج ديالو. وبالنسبه للفوا ان كيتشوازا اون شوازي توجور الفوا ان بوغ افوار او بيان سي لو فوا كيدون لي في البلو ديفافورابل. ابخي الفوا دو هو اللي كيتبعو الفوا 3 الى اخره. دونك ابخي الموديل تشارج جوج هو بالنسبه للموديل تشارج جوج كنستعملوه بوغ لي فيريفيكاسيون لوكال في لادار. هو واحد التنظيم كل واحد كل وبيان في التوتال عنده واحد 400 كيلو نيوتن، يعني 40 طن فوا بيتا. بيتا جينيرالمون كناخدوها الميم كوافيسيون ديال الطونديم تي اس. دونك ابخي عندنا ام سي فوالا ام 620. هو واحد هذا ديجا شفتو في الفاسيكول. هو واحد ميليتير فوالا اكسيبسيونيل. بالنسبه للفاتيك هذا هو البارتيكولاريتي ديال لي زوروكود. لي فيريفيكاسيون في الفاتيك on utilise généralement هاد l'issue ديال الفاتيك 3 avec voilà كل issue c'est pas un issue c'est un modèle de fatigue. عنده 4 ديال لي طونديم. كور طونديم عنده 12 طون. دونك فوالا لي كومبينيزون باش خدمنا بطبيعة الحال. قبل ما نهضروا على لي كومبينيزون غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال نوتخ بون. عندنا البون ديالنا لا لارجور ديال الشوسير 7 متر. دونك بوغ 7 متر عندنا توجور كيقول لك لوروكود باردون لارجور ديال الفوا فيه 3 متر. دونك عندنا نومبر بطبيعة الحال ملي كيكون لا لارجور بيان ملي كيكون لا لارجور ديال الشوسي كبر او يساوي 6. دونك فوالا النومبر دو فوا جوج لارجور 3 لي ريزيديال 1 متر. دونك فوالا البون اي ou bien الكلاس ديال البون سولون الكلاسيفيكاسيون ديال لي زوروكود هو الكلاس جوج اللي كتوافق الكلاس 1 بور الفاسيكول. دونك لي كوافيسيون داجستومون راهما هادو باش غادي نخدمو. دونك pour les combinaisons on a 4 combinaisons: état limite ultime outre que celle de fatigue, état limite service caractéristique, quasi permanent et fréquent. هادو les combinaisons sont c'est pas grand chose صراحة. Il suffit de remplacer chaque effort par le valeur ديالو باش نحصلوا على les sollicitations. هنا فين بغيت نهضر شوية فوالا لي سوليسيتاسيون. ماتنو غادي نهضروا على لي سوليسيتاسيون. اول حاجه كنهضروا على لي سوليسيتاسيون جلوبال. عندنا ان بون ايزوستاتيك ميكست. دونك غادي نخدموا بلي لين دانفلونس بوغ افوار لي شارج جلوبال. دونك فوالا لي شارج جلوبال فوالا بعدا لين دانفلونس بوغ لي لو مومون و بوغ لي فور ترونشون. ابخي حسبنا بوغ شاك ايفور بوغ شاك موديل تشارج لو مومون توتال اي لو مومون ماكسيمال اللي غادي يكون في الميليو الطرافي غالبا. اي لي فور ترونشون اللي غادي يكون في سميتو في لي زابوي بطبيعة الحال. وبطبيعة الحال كنقلبو كنحطو لي موديل ديالنا بوغ افوار لي في البلو ديفافورابل. ابخي سي ار تي خدمنا بكيو ماسوني. علاش هادي خصكم فوالا هادي خصكم تتبعوا معها باش بوغ فوالا بوغ بيان سيميلي هاد لو بوين. كيو ماسوني كتعتبر ان لا سيكسيون ديالنا اي ديفورمابل، ولكن ميكست علاش اعتبرناها ديفورمابل وعلاش حيت عندنا دي زونتروطواز. دونك نورمالمون لي زونتروطواز عندنا راه اون بو كونسيديري كو لا سيكسيون اي ديفورمابل اي ان ديفورمابل. علاش وشنو هو الفرق بين ان بون ميكست ملتي بوتر و ان بون ميكست بي بوتر؟ بي بوتر هو بطبيعة الحال بي بوتر هو اللي عنده دو بوتر كبار كيبقاو يوصلوا 4 متر فوالا. وعلاش في بي بوتر كنعتبروا لا سيكسيون انديفورمابل كنخدمو بالميثود دو كوربون، الوغ كو بور ملتي بوتر كنخدمو بكيوماسون وكنعتبرو لا سيكسيون ديفورمابل. اول حاجه خصكم تفهموها ملي كنهضروا على ملتي بوتر راه ليسباسمون بين لي بوتر كيكون قليل. دونك لا ريجيديتي لونجيتودينال ديال البون راه كتكون كبيره بزاف مقارنه مع لا ريجيديتي ترانسفيرسال. دونك راه داكشي علاش كنعتبرو سيكسيون ديفورمابل. باردون دونك قلت بلي لا ريجيديتي او بيان لا ريجيديتي لونجيتودينال كتكون كبيره بزاف من حيت ليسباسمون صغير. وحاجه اخرى اللي خصكم تفهموا انه بالنسبه للمولتي بوتر راه عندنا لي زونتروطواز ديجا راه صغار مقارنه مع لي بوتر ميتريس.
دونك راه يمكن نقولوا ان الريجيديتي ديال لي زونتروتواز راه صغيره مقارنه مع ديال لي بوتر. دونك اون توكا راه كنعتبروا الملتي بوتر جينيرالمون كنخدموه بسيكسيون ديفورمابل، دونك كنخدموه بكيو ماسوني. ابخي حسبنا كيو ماسوني غتلقى بطبيعه الحال ان تيتا كبر من 0.3، سو كي كونفيرم هاد لي زيبوتيز اللي قلنا باش خدمنا. دونك فوالا كنحسبوا المون دينيرسي ديال بون ميكس، كندخلوا ليك هادشي ديجا شرحته في لي فيديو بريسيدون. كندخلوا الكوافيسيون ديكيفالون اكسيتيرا جو سي با موا. دونك ابخي كنهضروا على كنحسبوا الريجيديتي فليكسيونيل كيف ما عارفين ديجا بور لي بون بوتر، زعما هادشي مولفينو كنديروه. بوغ فوالا الريجيديتي تورسيونيل ديال كنحسبوا ديال لوردي. علاش ما دخلناش ديال البوتر؟ تو سامبلومون حيت لي زيبيسور ديال البوتر ميتريس صغار بزاف. تورسيون، المومون د تورسيون كيفاش كنحسبوه؟ ليبيسور لا بيسونس 3، لا بيسور لا بيسونس 3 راه ديجا ليبيسور كيكون صغير، 19 ملم 36 ملم سي با كونط شوز مقارنة مع 20 سنتيم ديال لا دال. دونك فوالا اون نيغليج الريجيديتي تورسيونيل ديال لا بوتر ميتريس ديال لي زونترودواز، اون غارد سولمون الريجيديتي تورسيونيل ديال لوردي. هذا هي البارتيكولاريتي ديال لي بون ميكس. دونك ابخي كنحسبوا فوالا، وهاد البارتيكولاريتي هي اللي عطاتنا الفا كيساوي هاد الكوافيسيون. دونك ابخي à titre d'exemple حسبنا تيتا et voilà pour la variante d'usage OB حسبنا تيتا et alpha seulement pour vous montrer voilà l'ordre de grandeur ديال les valeurs اللي كنحصلوا عليهم. ابخي حسبنا سالينا سي ار تي، دزنا الكالكول ديال لي سوليسيتاسيون دو فوالا لي سوليسيتاسيون دو كالكول. Et ça, on va donner bien sûr l'exemple du HEP. كنقلبوا على les fils plus défavorables. Donc, on analyse gars les poudres pour chercher l'effet, ou bien la poudre qui est dans les fils plus défavorables. Pour notre cas, si la poudre 1 qui est dans les fils plus défavorables, donc voilà, on a déjà calculé les sollicitations globaux. Donc, on a d'abord CRT, donc on peut calculer voilà, les moments et les fers tranchants faire de la poudre. Après, quand les combinaisons pour cette poudre, et voilà, les sollicitations, هما باش غنحسبوا كلشي. Et voilà, في هاد لو tableau, là, déjà on a les combinaisons, les valeurs de combinaison pour les deux variantes du HOB et des HOP. هناك بنختار كنزرب حيت tout simplement ce sont des choses voilà, qui sont simples et nécessitent pas beaucoup d'explications. Pour passer, voilà, parce que ما باغيش نوصل des vidéos pour de 30 minutes ou bien voilà. Donc ندوز maintenant وصلنا للجيستيفيكاسيون الطابلي ميكست. هاد ليطاب كنت دويت عليها بالزربة، قلت راه il suffit de فوالا تشوفوا الكيت، مي قلت راه il vaut mieux d'exposer هادشي باش تشوفوا فوالا parce que c'est pas grand chose. راه les زوروكود راه sont très simples. Il suffit de l'utiliser voilà, pour démentionner par exemple un pont, pour maîtriser l'utilisation des orgotes pour un pont. Après, voilà, vous l'utilisez pour le. Et même l'avantage des ponts mix. Les orgotes par exemple, on utilise l'orgote 2 pour le béton, la partie de béton. On utilise l'orgote 3 pour la charpente. Et on utilise aussi le rocode cadre, qui est celle de construction mixte. Donc, on maîtrise les trois orocos, ou bien les quatre, même celle des charges, des actions. Quatre orocos, un seul projet, on a, voilà, on a travaillé avec quatre orocos. Donc, c'est un, باش تعرفوا أن les normes, toujours les normes, c'est quelque chose qui est simple. Il suffit de fournir, de l'utiliser, là, on va les comprendre. Là. C'est pas grand-chose. Donc, هادشي اللي كان دابا غادي ندوزو les justifications du tablier mixte.